بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسرع وسيلة لكسب السعادة هي أن تعطي السعادة، فإذا أوصلتها إلى قلوب الآخرين فإن السعادة ستصل إليك قبل أن تصل إليهم، بل إن لذة المعطي أكبر بكثير من لذة الآخذ. وغالبا فإن الإنسان عندما يبحث عن العطاء فإنه ينظر إلى المحتاجين في القرى أو المدن الفقيرة، ولكن توجد شريحة منسية في المجتمع، إنهم المسجونون بسبب ديونهم. وقد جربنا ذلك من قبل في الرحلة السابقة عندما أطلقنا سجناء في إفريقيا بسبب الديون، فكانت لحظات لقائهم بأهلهم من أجمل اللحظات. هذه المرة ذهبنا إلى سجن في اليمن لدفع ديون بعض هؤلاء وإخراجهم. هؤلاء المسجونون بسبب الدين نادرا ما يفكر فيهم أحد أو يتذكرهم، إن أعمارهم تمضي في أسوأ البقاع معيشة، والكل ينظر إليهم بازدراء لأنهم مسجونون، مع أنه ما سرق ولا اختلس، إنه أخذ المال بطريقة حلال، ولكنه قدر من الله تعالى أنه لم يتمكن من السداد، إما لخسارة في تجارته أو لأن الناس الذين أعطاهم بضاعة لم يسددوا له. المهم أنه لم يخطئ. دخلنا سجنا في اليمن فوجدنا السجناء في حالة يرثى لها، يتكدس السجناء في زنازين كئيبة، ورائحة المكان نتنة، والمصارف أو المجاري أعزكم الله في الساحات. وكلما مررت على المساجين فإنهم يستغيثون ويطلبون إخراجهم من هذا الجحيم، ولكننا لن نستطيع أن نخرج من السجناء إلا بحسب الميزانية المتوفرة لرحلة البرنامج. فاستعرضنا الحالات الموجودة، وفي النهاية استقرينا على حالتين اثنتين. الأولى شاب دخل السجن بسبب حادث سيارة، لقد وقع له حادث سيارة فتدمرت مركبة الشخص الآخر، واستمرت الإجراءات في المحكمة مدة طويلة وهو حر طليق يعيش حياته بشكل طبيعي، فتزوج، وبعد زواجه بثلاثة أيام صدر الحكم فأخذوه للسجن. لقد قضى ما يسمى بشهر العسل داخل السجن، وقد كان من المفترض أن تكون هذه أحلى أيام حياته، فكانت لا تأس. ألا يستحق أمثال هذا الشاب أن يسعى الإنسان لسعادتهم؟ بلى والله. بعد زواجك بكم دخلت السجن؟ 3 أيام. 3 أيام؟ 3 أيام ودخلت سجن بعدها؟ 3 أيام دخلت السجن على طول. أهلك وزوجتك تزورك في السجن بين فترة وفترة؟ يعني من فترة لفترة. أيوه. لقد باشرنا إجراءات إطلاق السراح ونحن نترقب عرسا جديدا عندما نزفه إلى زوجته حرا طليقا. فانظر إلى الفرحة. والله لقد حاول أفراد الأسرة البرنامج أن يعوضوه أكثر، فقرروا إهداءه رحلة تكون شهر عسل حقيقية بعد خروجه من السجن، لكن هذه المرة إلى مكة المكرمة لأداء مناسك العمرة شكرا لله تعالى. وأما الحالة الثانية فكانت لرجل في متوسط العمر خسر تجارته فدخل السجن بسبب الديون. ولكن قد يقول قائل هذا منتشر بكثرة، فلماذا اخترتم هذا المسجون بالذات؟ إن المميز في هذا السجين أنه كان من أبر الناس بأمه. هذا ليس كلامي، هذا ما قالته لنا الأم بنفسها. لقد زرناها في بيت بسيط في أحد الأحياء الفقيرة في عدن. السلام عليكم. تسمحين لنا نزورك خالة؟ جزاك الله خير. الله يحفظك. من ذوقك. كيف حالك يا خالة؟ بخير الحمد. لقد كانت امرأة طيبة كبيرة في السن، وكانت تكلمنا بلهجتها المحلية. ايش في ابنك؟ ابني والله ماني داري كيف قضيته. نعم. انه يجي ما يرضيش يهدر، انا بسمعه دموعه يبكي. اقول له يا ابني ما عليك. يبكي هو؟ بس يبكي. ولقى وكان اسلوبه البيت فين اروح اجلس انا يا ابني اموت بالرصده. لا الله يطول عمرك ان شاء الله. خالة هو كان بار فيكي؟ هو كان بار طيب معاكي؟ اوه شاقي علي له، يكسيني يشقي علي ولاني مريضه يقري فيبي. يروح ياخذك للمستشفى هو يوديك؟ يوديني للطبيب. وداني نقش لي العيون، دحين عيوني رجعوا من القديم. الحمد لله رجع لك عيونك بعد الله عز وجل. ايوه جزاه الله خير. كان بار فيكي ويعني يحرص عليكي. يعانيني وصايح علي. اكثر واحد من اولادك هو؟ هو الوحيد. هو الوحيد. وشوفه مشتغل وما حيظهر علي للبيت. ما حد يجي لك من اولادك الا هو؟ وبس هو. متى اخر مره شفتيه يا خاله؟ دحين لي شهرين ما رحت. شهرين ما رحتي السجن؟
لا عيد ولا شهر قديد ولا حاجة. حتى السنة ده العيد ما رحت عنده، قواني يدي ما فيش معي يا ابني، قال لي لقطه أعطيك واحد. ما رحتي له في العيد لأن ما كان عندك فلوس تعطينا، لا فعشان كذا ما رحتي له في العيد. لا والله لقد أحسست بحياء شديد وهي تقول لي إنها وصلت إلى مرحلة تطلب الناس في المساجد فقط لكي تجمع من المال ما يكفي لإخراج ابنها. أروح أطلب المسجد. لا تطلبي في المسجد، لا والله طلبت. لا. من بيهب لنا، من بيعطي عياله، من بيعطي مراته فوق عياله. عياله عندك؟ أنا فوق شوفي قاسي. كيف يكون هذا ويوجد في المسلمين من النخوة والعزة ما يكفيها عن فعل ذلك؟ لا شفته ومات. لقد تم إطلاق سراح ابنها وهي لا تدري. هو الآن في طريقه إلى بيت والدته، قال أول ما أبدأ به أسلم على والدتي. كان شعورا غريبا أننا نسمعها وهي تشتكي ونحن نعلم أن ابنها في طريقه إليها حرا معافى من الديون وهي لا تعلم. لقد كانت مفاجأة. كيف فرحتك لو دخل عليكي؟ فرحتي بالدنيا يا عيالي، فرحتي بالدنيا. ما دخل علي ومت وشفته. نعم. الحمد لله لا شفته ومت، نحمده واشكره يا ابني. لا إن شاء الله يطول عمرك على طاعة الله وتشوفينا إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله. هذا حج أيمن. ابني لاني تعبانه، ما شاء الله اشتي اموت وانتهي لك، تخبرني بيدك يا ولدي، تكفني. ومن أجمل اللحظات أيضا دخول ابنه الصغير عليه بعد غياب 4 سنوات. هذا يوم عندي، اليوم عاد طالع دحين. أخي الكريم، أختي الكريمة، إذا كانت لديك أسرة تستطيع أن تقضي معها أوقاتك فاعلم أنها نعمة من الله تعالى. بعض الناس قد حرم منها كما حدث لهذين السجينين، فلا تهمل والديك وزوجتك وأبنائك وإخوتك لأجل الخروج مع الأصحاب أو تتبع الهوايات أو حتى الأعمال والتجارات. هذه ليست أولويات، هذا كله يأتي بعد أهلك وأسرتك. ولا تخدع نفسك بأنك تفعل هذا من أجلهم، إنهم لا يريدون منك كل هذا، لا يريدون كل هذا العمل والرزق، إنهم يريدونك أنت. هل وصلت الرسالة؟